روح الحق بن عبد العقل. اش بيك يا حمد وليدي على الشيطان؟ اصبر كيما رانا صابرين. واش بيك نعلم بلي سهبلت؟ راك هارب. راني هارب. ودواركم؟ ما عنديش. وردك؟ ما عنديش. وجدودك؟ خليهم لكم. ودعوتهم؟ هيا علينا الكل. حمد رجع، رجع احمد. اتعاقل احمد. جيت نطلب منك دعوة الخير. نعم سيدي. واش كاين يا احمد يا وليدي؟ أنا نشوف باللي ماكش وحدك، زوجتك والدراري عليهم اللي راني متغرب. ما تنساش باللي راك رايح تقطع الحبل. الأرض قطعته قبلي. راك متأكد بهذا الشيء؟ نعم سيدي. أما لا روح يا وليدي، دعوتي ودعوة الخير نتاع الجدود راها فراشك وغطاك.